وكتلتحق بنا حميده في البلاطو. حميده، زكريا قال لنا الرياضه، وباش نلعبوا الرياضة خصنا نديروا واحد الحاجة باش يوصلنا ال casque وال kit. فعلا هانيه، اليوم غادي نتكلموا ونتقربوا اكثر من les casques او les écouteurs ولا les enceintes Bluetooth. هاد المنتوجات هذه اللي ولينا كنشوفوا بزاف ديال الناس ما بقاوش كيستغناو عليها ولا كيستعملهم الكبير والصغير. فانا قررت انني نمشي عند الاخصائيين ديالنا في مرجان باش يعطيونا او يشرحوا لنا اكثر على هاد الانواع اللي كاينه في السوق، وكذلك ان وحده اللي غادي توالمنا او غتوالم الاستعمال ديالنا. ما غاديش نطول عليكم، نمشيو نشوفوا الخبير ديالنا شنو قال لنا ونعاودوا نرجعوا. اليوم انا متواجدة في مرجان حي الرياض بمدينة الرباط، وكيف ما كنعرفوا مرجان معروف بالخبراء ديالو. اليوم غادي نبغيو نستافدوا من هذه الخبرة هذه باش نفيدوكم باش تقدروا انكم تختاروا ال casque او les écouteurs اللي والمكم نتوما او وليداتكم. السي هشام، مرحبا بك معنا. اليوم بغينا نعرفوا شنو هما الانواع ديال les casques اللي كتبيعوا اليوم في مرجان، وشنو اللي كيميز كل نوع على الاخر. هنا عندنا في مرجان كيتباعوا personal audio، عندنا home audio. انا نهضر لك دابا على ال personal audio اللي فيه اربعة ديال الانواع. كاين les casques اللي بالخيط او بلا خيط، وكاين les casques gaming، وكاين les casques ديال الدراري الصغار اللي فوق 3 سنين اللي ما كيفوتوش 75 ديسيبل، وكاينين les écouteurs اللي تا هما بالخيط او بلا خيط اللي كيخدموا بلوتوث، وكاين les enceintes Bluetooth. عندنا les casques les écouteurs، وفاش كديريهم كتنعزلي تماما على العالم الخارجي وما كتبقاي تسمعي والو. élastique، وكياخذوا la forme ديال الراس وكيتطواو بسهوله، وفيهم الوان مختلفه، والثمن ديالهم ما بين 29 درهم حتى 699 درهم. كاين gaming فيه اكبر قوة صوتيه، كيتمشى مع ال PC، PS4، Xbox، وفيه كابل كيوصل حتى 2.5 متر، وفيه un micro adaptable. الناس ديال ال gaming، والثمن ديالهم كيتراوح ما بين 129 درهم حتى 499. اخيرا عندنا les enceintes Bluetooth اللي الثمن ديالو كيتراوح ما بين 199 درهم حتى 1599 درهم، على حسب القوة ديالهم اللي كتوصل ما بين 3 حتى 10 واط، وعلى حسب جوده الصوت. وعندهم واحد l'autonomie اللي كبير بزاف اللي يقدر يوصل حتى ل 11 ساعة ديال الاستعمال، وموجودين بالوان مختلفه. وشنو هما النصائح اللي ممكن تعطينا بخصوص استعمال هاد les casques او les écouteurs؟ حاولوا قبل ما تشريو ال casque جربوه، ومن الاحسن استعملوا شي اغنية وسمعوها بواحد الصوت اللي هو منخفض باش تعرفوا داكشي اللي بغيتو واش هو ولا لا. وباش تحافظوا على السمع ديالكم حاولوا ما تجهدوش بزاف، لان الودنين دغيا كيتخنقوا، ومن الاحسن ما تفوتوش 80 ديسيبل، ومنين تساليو منهم نظفوهم وطوهم ورجعوهم بلاصتهم. شكرا لك على هذه التوضيحات كلها اللي عطيتينا بخصوص هذا الموضوع. وحنا مشاهدينا اكيد من بعد هذه النصائح والمعلومات اللي عطانا الخبير ديالنا، فاكيد غيكون عندنا الاختيار الصائب les écouteurs و les casques لينا ولوليداتنا. انا كنقول لكم بسلامه، ولكن نتلاقاو في البلاطو. وانتم مشاهدينا الا بغيتوا مزيد من الاستفادة ما عليكم الا تمشيو للقناة الرسمية ديالنا على اليوتيوب وديروا abonner، وكذلك تمشيو للصفحه الرسمية ديال مرجان officiel وديروا لها like.